اتفرج اتفرج على المصيبه السوداء. اتفرج مصيبه سوداء. هو في مصيبه سوداء ومصيبه بيضاء يا هندسه؟ بص بص الراجل بتاعك فتح السلعه زي في وسط الجمهور. بص بالراحه بس. والله يا اصلي يا دسويور والله ذكر. طب وفيها ايه؟ اقول لك انا وفيها ايه؟ يعني النجمه زعلانه وانفعلت وقالت انها تفسخ العقد معانا. عرفتوا يعني فيها ايه؟ ام النجم ده هيقول لي ام النجمه. اهم حاجه بس عايزك تهدى كده. اهدى كده ايه على اعضائك؟ الواد الصهيوني بس ايه ظروفه دلوقتي؟ اتمسك ولا ايه ظروفه؟ اهو المعجبين ادوله علقه محترمه وبعد كده خدوه على الاسم. فاضطريت طبعا ابعت له المحامين بتوعنا. ما محسوب علينا سعادته. الله يبارك لك، انت راجل محترم. طب والسلاح اللي معاه بقى ده ديتها 6 شهور؟ ها لا يا سيدي، محمد قال لي ان هو اخده من ايد واحد من المعجبين هيطلعوه الطم. بعدين هو ده اللي فارق معاك؟ انت سايب المشكله الكبيره بتقول لي صهيوني؟ ما انت مش فاهم. تفهم ايه؟ انت بتفهم حاجه يا شعبان؟ انت عمرك ما تفهم حاجه يا شعبان. وايه كمان بقى هندسه؟ بقول لك يا شعبان، انت لازم تشوف حل الموضوع ده يا شعبان. شعبان مش كل شويه افضل اشيل انا المصايب لوحدي. لا اصل انا كلامك عاجبني، بحب اسمع صوتك. قول لي بقى فخم. ايه ايه؟ مفيش حاجه، مفيش حاجه. تعال بس، تعال والله العظيم ما في حاجه افهمك. بس تعال بس، ايه اللي انا ممكن اعمله عشان اصلح اللي اتكسر؟ ولا حاجه. ولا حاجه؟ طب طالما هو ولا حاجه، وجع دماغ امي ليه؟ الشعبان دي مش اسلوب حوار خالص ممكن نتناقش دلوقتي خالص. مش هينفع الاسلوب ده بعد اذنك. عايز اقول لك على حاجه، تعالى بس. عارف طقطق؟ طقطق؟ انا حابب ادلعك اقول لك طقطق. ماشي. عارف اللي زيك في الحجز كنا بنسميه ايه؟ عجينه. فشكلك كده عايز مني طريحه عشان تطلع من نفوخي. ايه رايك؟ خد يا طقطق. خاف وجري. بس انا الشعب ماليش في الخشن. الله يحنن عليك.